Bientôt les retrouvailles, je sais, tu m'as dit. اش تقولي في الراجل اش تقولي في الراجل اللي يبغي غير يعيش بلا زواج؟ كاينين منهم عادات بزاف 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 دابا ولاو كيفضلوا يعيشوا بلا زواج بحال الا مزوجين. ايكوت الا ما مسلكش متبقايش تسني منه انه يتبدل ولا نو. الا ما مسلكش صافي باسا وتشوز. علاش كتضيعي الوقت؟ زعما غتحاولي تقنعيه باش يتزوج وما بغيش يتزوج؟ الله يعاونو. امين لايف. يديرها الحب، يديرها الحب الصراحه. طابلت كتشارج داكشي ما كتسمعوش ستيلو. ما هي شاطنها الحب احياني والله بصح. والله الا شاطني الحب ما بين الخدمه و ما بين الخدمه ولي زونفون اللي بون كان عندي ما بين لي زونفون ما بين ما في دو تو لي جور وما بين لامور راه ما يمكنش. هو ماشي ديرها الحب وراه دارها واللي عطا الله عطاه. مشات لينا مايا ما مشيتش. نو نو شي بلا بور فوا ويلي. Pourquoi automatiquement c'est elle qui fume et non quelqu'un qui était avec elle ou là là même si elle fume. Là c'était pas moi qui fume. انا ما كنكميتش وكنت كنكمي غنكمي حداكم. كنت كنكمي ملي غنتشهى نكمي راه غنشعل كاع عليكم. لا بيرسون كي تي ا كوتي دو موا كانت كتكمي ورجع ليا شويه الدخان ديال لا سيجاريت ودمعت ولا راينا ما تحركش. اي لاباس لين ومن بعد زعما شنو ما فهمتش. Oh là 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 là, mon mec m'a trompé à un mois de notre mariage, je ne sais plus quoi faire, je veux ton avis s'il te plaît. قاصحة في الصراحة، قاصحة. واش قالك؟ انت دخلي عندي بريفا. الهضره ماشي ديال الهضره ماشي قدام 2400 بيرسون. ما نبغي نهضر معاكم بريفي. ان موا طون مارياج ومالو حمار زعما. وانتي tu es sûr qu'il t'a trompé؟ متأكدة 1000%. لا مارك ديال نضادري كلوي من عند كريس كازابلانكا. Selma الزرق non je te conseillerais pas حبيبه. Selma si tu veux un truc comme ça je te conseille شدي الطياره وديري ليه. سي نول. دابا بقات لهم شهر على الزواج ناض مشى قفر السوايع. ساهل نفيسة حبيبه. سي بون فازا ماريا. شي خبر على الشوكليت كاع غدا خصني نمشي باسكو داروا لي زوف دو باك لي زو دو باك وداروا une nouvelle collection. خصني نمشي. tu as foncé les cheveux la couleur d'avant t'allais mieux. ça dépend. كاين اللي كيقول لي هادي احسن كاين اللي كيقول لي الاخر احسن. كل واش كيقول. كوثر ما كوبين اختي انا شوي با داكور. دابا كتكوني كتوجدي في العرس انا جو مي مي تا بلاص. un mois il l'a trompé un mois après le mariage ou là un mois avant le mariage. Il a écrit avant. Ouais avant là après c'est merde c'est مشكل. تلاقينا في اوليفيا وكنتي غزاله متواضعه وخديتي يورك مع اوليفيا فالير في مابيا.
Où peut-on trouver les mecs riches؟ ضروري زعما ضروري بالنسبه لك انت يكون غيش، انت بعدا غيش، كوني انت غيش ومن بعد ديك الساعه تلاقي بشي واحد غيش. ما يمكنش تكوني مقوده عليك وتلاقي بشي واحد يكون غيش. اسمحي لي وعدت نفسي ما بقاش نخسر الهضره وكنخسرها كوميم. ما هي واش انت تقدري تزوجي براجل مزوج؟ ابدا، على مال اللي سيليباتير تقاداو. ميرسي بشرى. ما عرفتش يا سيغتان ما كيديروا شي زبايل، كيديروا شي اغلاط. ولا كومون تروفي ان ميك ريش؟ كوني انتي ريش، في اون سورت انك تدخلي اللاقه، في اون سورت ان عندك ام ريش. اوبس. هاني راه الطبع كيغلب التطبع، ايوا عادي جدا. كلكم كتخسروا الهضره، كلكم كتهضروا بالسمطه لتحت، كلكم. وحتى اللي ما كيعرفش النهار كيلقى، ماشي ما كيعرفش، اللي ما كديروهاش كيجي واحد لو مومون. سالو ايوب، ايوب ها العر قديم معنا الغرض، الله يسهل عليك. كما قالت الشاعره مايا اي غير. حمزه j't'adore. Alors, que penses-tu des injections des lèvres? Si il a un bon chirurgien, un bon plasticien, le chirurgien ريصوب لك الفويه مزوين، سير يصوبيه. هادشي ديال البوتوكس فوتوكس داكشي هانيه. انا شي اخر اللي كيخلعني هذاك لو نون روتور. سلسعتك مولات où on peut trouver les hommes riches. وي مايا واش دي لونيت دو فيو؟ وي بيان سور، ما ديرهم ديكور، حيتاش بزاف كاين اللي كيدير نظاظر زعما ستون. لا حبيبه، انا ناقص ليا الشوف. شنو ندير باش نقضي على الخوف الزائد؟ خاصك تيرابي يا حبيبه. واخا نبقى نهلل عليك من الصباح حتى الليل دابا على كيفاش زعما تغلبي على الخوف اللي عندك في حياتك او في شي حاجه كتخلعك، ماشي بحال لا ثيرابي اختي. خاصك تخسري على راسك واحد 4 ولا 5 لي سيونس ولا 10 على حسب ليطا ديالك مع ان بسيكولوج باش تقدري تزيدي لقدام في حياتك. الا بقيتي شاده في ديك الخلعه وما عارفه ما ديري، غتحرمي على راسك بوكو دو بيل شوز. بن قاسم ليلى، وي جو سوي داكور افيك تو. غيكون برهوش هذا اللي بقى له شهر باش يتزوج ولا شهر باش تزوج وغادي يل ترومب سا فام. برهوش جدا، برهوش مدلول. il n'a pas pu يخمم بعقلو حتى مشى دار. الله يعرف الصراحه، انا جو نيم با انكوراجي لي جون على الخفاف لي ديسيجن، ولكن مع il t'a déjà trompé. وكل كونفيونس بقات بيناتكم. بعدا خصني نعرف الدوسي بالضبط، يمكن انت غير شكيتي بوتيتر كو هاد لافي ني ميم با سور. كوثر بالصحه والراحه حبيبه، عيشي الحب مع راساتك. علاش شنو السبب اللي غادي يخليك ما تزوجش به؟ انا مرا ماشي راجل، ما فهمتش. lunettes de sommeil. j'adore واعره بزاف. lunettes de sommeil، وحق الله الا جبتها لاصقه. كل بسيكولوج تو ريكوموند؟ الوغ سمعوني نقول لكم واحد القضيه. كل واحد فينا كيجي معاه بسي في شكل. مثلا راه ماشي
ماشي كل زهر عندك انك تمشي ديري اون سيونس مع ان بسي ويجيك على كانتك ويعجبك الستيل ديالو. دي فوا الناس كيشوفوا ان بسي دو بسي 3 بسي، حتى لو كان كتلاقي لو بسي اللي غيفهم الهيت ديالك والستون ديالك وغادي يجي خاطرك على خاطرو ولا خاطرها. C'est quoi le problème si elle veut un homme riche? C'est son droit, non? Comme c'est son droit, mais c'est mon droit aussi de lui dire que si tu veux un homme riche, sois déjà toi riche. Fais en sorte d'être une personne active, une personne qui fait des choses, une personne qui réalise des choses. Tu ne peux pas être une minable, tu ne peux pas être une personne فاشلة في حياتك والهدف كتسنى انك غتلاقي بواحد غيش. I'm sorry, non. الفشل كيقلب على الفشل، الكسول كيقلب على الكسول. سمحي لي، tu travailles, tu fais des choses واخا ديري هذه ما تصدقش لك وديري هذه ما تصدقش لك وديري هذه ما تصدقش لك، غير واحد النهار غديري شي حاجه غتصدق لك وغتحلي الباب انك تلاقي مع دي جون اللي كينجحوا في حياتهم. ابقوا ترافقوا مع الفاشلين غتبقاي فاشله. نقول لك لا في الصحابات لا في المجتمع لا في لونطوراج ديالك. قد ما كاين شي واحد اللي فاشل ديري في بالك بانه ا تو مومون il est capable de te tirer vers le bas. نقيو لونطوراج ديالكم من لي جون كي سون نيجاتيف، نقيو لونطوراج ديالكم من الناس اللي ما ناجحينش بكل صراحه ورغم قساوه الكلام. رغم قساوه الكلام quelqu'un qui ne réussit pas dans sa vie ما عندك ما ديري به. انسان غير ناجح، انسان هذاك اللي فيه نقير اللي فيه الغيط. كاين واحد النوع د الناس وحق الله العظيم الا منين كتوقفي معاهم وهما عيق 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 ما عندي زهر، كضربني العين كضربني ما عرفت شنو، ما صدق ليا والو. انا je ne peux pas je ne peux pas ça peut être cruel je m'en tape je ne veux pas. ترافقي مع شي حد زعما انت مطفراه الكسوله. اختي الحمد لله انا مطفراه الحمد لله وكنحمد ربي ونشكرو. جو سوي اونطوري كو بالناس الزوينين. اي واحد فيه ريحه تحمض الشاقور ديال الفشل ما نترافقش معاه عاديين يا اختي. انا كيقول كيفو فيزي لا لون بوغ اريفي او زيتوال وبقى انت تفيز ليا البشر حداك. بنادم مضارب مع يدو مع رجلو مع الافكار قديمه 1950 سي كرويل سكو جو دي. والله الا سي كرويل ولكن نديك الحقيقه. ما يلا يرد بك راه اخري تموت. وتقدر تقول على راسك اخويا الله يرد بك اخويا راه اخري تموت. مي اون اتوندون كنعيش، اون اتوندون استمتع، اون اتوندون كندير ليا باللي قدرت عليه، اون اتوندون كندير دو بيان اوتور دو موا باش ما قسم الله. اون اتوندون جو ديكوفر لو موند. ونقول لكم واحد القضيه، ملي كترافقي مع شي واحد مرفح انت ما مرفحاش والله الا كيعفس عليك. ولا ما عفسش عليك اليوم غيعفس عليك الشهر الجاي، ولا ما عفسش عليك الشهر الجاي غيدور الدور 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 ويلوح لك شي جمله يخليك تكدي فيها شهر ونص وانت مريضه كتحسي براسك حقيره جدا. والله et je sais très très bien de quoi je parle. عرفتي شناهي انت ما كاينش ما خدامه العاقه ما كدورش. on attend que je travaille comme une dingue mais il faut le préciser aussi. Bah oui, les gens ne savent pas que je travaille, ils ne pensent pas que c'est un métier, que c'est un boulot. C'est pas grave, je m'en tape. Tu trouves que les injections je veux on fait effet car moi je اختي les injections اللي خاصني نحبسهم باسكو سمعوا لي نقول لكم البيوتين والبيبونتين في الاول ملي كنت كنديرهم ما كانش كيبان ليا الحق متولي
ولكن دابا مده وانا كنديرهم. وي شعري ما بقاش كيطيح، ولكن ما نعاودش لكم الموسطاش. كندير 1 2 3 كنحيدو، كدوز 1 2 3 كنلقى عاوتاني كيقول لي هاي. لي زيسير كنت دايره ليهم هما ولي جونب دايره لو لازير، عاودوا بداو كيقولوا لي السلام اختي كون ما درتيش اللازير باسكو وي سا اكتيف الزغوبات بارتو. وي مي سي ماشي مشكل. انا جو بريفير بحال هكا وتحبس لي لا شوت ديال الشعر، ولا يبقاو لي دوك الخويات اللي كانوا عندي في الاول. Ah, non, pas obligatoirement. Bref. La plupart des filles de classe moyenne sont très bien avec les hommes riches. ماشي مشكل. ودابا نتوما كتبيكيو على الحاجه. غير قلت لك انا بالنسبه ليا كترافقي مع شي واحد فاشل، مع شي واحد اللي عليه بالجهد، انا غير انا ما نديرهاش. انا ما je ne vais pas être amie avec quelqu'un qui ne réussit pas dans sa vie. Je ne me mettrai pas. D'ailleurs, j'encourage les filles à toujours être avec des gens qui ont de la motivation. شي واحد اللي واخا اليوم صافا با ولكن خدام مضارب مع يدو مع رجلو كيتقاتل. الصرف ما كاينش سي با غراف، ولكن كيتقاتل باش يكون عنده لي مويان باش يحقق الاهداف ديالو، باش يحقق لي غيف ديالو. اما بنادم اللي ما باغيش وما فيهش ويدور ويبكي وما فيه ما يتحرك وهادي نو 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 je suis pas d'accord. اختي عتيقة اخبارك؟ انا درت فقط زيت جوجوبا لمده اسبوع وما بقاش كيطيح. حبيبه سا ديبون، راه كل الجسم ديالو كيف داير وكل المشكل عنده فين كاين. Je suis d'accord sur ce point avec toi concernant les hommes riches. Il te prend pour son esclave et il t'enlève ta fierté, ton honneur. Mais j'ai vécu ça ma chérie. داك الشيء كنهضر انا الحاجه اللي ما كنتش عشتها ومتاكده منها ما غنجاوبكمش عليها. Merci à Hassani Ftamzara, ma copine. Mais ton avis sur les mecs égocentriques, réponds please. Ça dépend. ودابا كاين اللي ما عندهاش مشكل يكون عندها ان ميك ايغوسنتريك، كاين اللي ما عندوش مشكل، كاين اللي غيقدر، كاين اللي ما غيقدرش. Ça dépend de ton caractère.